Salam alaikum. Donc, toujours la partie de l'unité de immunologie, donc chapitre 3, le dysfonctionnement du système immunitaire. يعني اضطرابات جهاز المناعة. شفنا في الشابتر اللي فاتوا يعني في لا immunité réponse immunité يعني naturelle. شفنا l'immunité spécifique اللي هي فيها يعني la réponse immunitaire à médiation cellulaire, réponse à médiation immorale. D'abord, غادي نشوفوا troisième chapitre اللي كتهضر قلت على le dysfonctionnement du système immunitaire. C'est quoi le mot dysfonctionnement? Le dysfonctionnement يعني une perturbation يعني مشكل يعني في السيستم immunitaire. عارفين حنا عندنا le système immunitaire donc هو واحد السيستم qui nous protège contre les micro-organismes pathogènes. يعني أي حاجة جات على برا يعني كتخلق لنا مشكل يعني دي مرض ولا دي بكتيريا اللي ممكن تسبب لنا المرض يعني كتصدى لها الجهاز ديالنا عاد لي سيستيم اميونيتير. اذا الناس اللي كان عندهم ديسفونكسيونمون يعني في هذا السيستيم الوغ كيكون عندهم دي تروبل او نيفو دو سيستيم اميونيتير يعني كيكون عندهم مشكل يعني في الاليميناسيون ديال هاد كلكو سوا يعني في الاليميناسيون ديال هاد لي زانتيجين باثوجين او لا يعني ما كيفرقش بين دونك لي زانتيجين باثوجين و لي زانتيجين نون باثوجين. بحال ليكزومبل غنشوفو يعني غادي نشوفو هاد الشابتر ان شاء الله دو بوين برينسيبال غنهضرو على هيبرسونسيبيليتي اش كنقصدو بالهيبرسونسيبيليتي كنقصدو بها لي زالرجي هما الحساسيات. غادي نهضرو على ديفيسيت du système immunitaire. كنقصدو هنا غنهضرو على لا مالادي دو سيدا. الوغ عندنا هيبرسنسيبيليتي هي الحساسيه، ديفيسيت دو سيستيم immunitaire دونك هو السندروم دو immunodéficience acquise يعني فقدان المناعه المكتسبه اللي ريسبونسابل عليه هو واحد الفيروس سميتو في اي اش. غادي نشوفو بار لا سويت. الوغ غنهضرو على لا بروميير بارتي دونك هيبرسنسيبيليتي او لا دو تيب 1 او لا لي زالرجي الحساسيات. كتعرفوا بان يعني بعض الاشخاص يعني كنعرفوا كلنا يعني يعني في بيناتنا كيعيشوا انه كيكون عندهم حساسيه دونك كونتر certains donc facteurs externes. Par exemple عندنا كيكون عندنا البوسيير لي غران دو بولين، ممكن يكون عندهم من الناس اللي عندهم مشكل من الزغب البوال ديال لي شيان ولا ديال لي شاي اسي دو سويت. الوغ هاد لي بوسيير ولا لي غران دو بولين نورمالمون كنعتبروهم حنا عاديين، اي شخص عادي ما كيخلقوش مشكل بالنسبه للسيستم immunitaire. ولكن بعض الاشخاص كيعتبروهم كوم دي زونتيجين باثوجين، لي سيستم immunitaire ديالهم كيعتبروهم بانهم عنصر غريب عن الذات يعني لازم القضاء عليه. الوغ هاد لي زانتيجين ne sont pas pathogènes كيتسموا لي زالرجين اللي هما كيسببوا لنا هيبرسونسيبيليتي ولا كيسببوا لنا الحساسيات. الوغ هاد لي زالرجين هما قلنا دي زانتيجين نون باثوجين يعني غير مضره نورمالمون بالنسبه للشخص يعني عنده سيستيم immunitaire عادي. الوغ اون فوا كيدخل هاد لي زالرجين اللي ممكن يكونوا دي غران دو بولين، ممكن يكونوا دي ميديكامون بحال الناس كتلقى عندهم حساسيه من البينيسيلين ولا من دوليبران من بزاف الحوايج، ممكن الناس تلقى عندهم حساسيه من مثلا الكاكاو، ممكن من الالموند يعني بزاف الحوايج اللي قابله للاكل. الوغ هاد لي زالرجين كتصدى للسيستم immunitaire يعني بتخوا ديزيفيكتور. شنو هما؟ كنلقاو بازوفيل اللي هي كريات بيضاء يعني غرانولي، كنلقاو من غير البازوفيل كنلقاو اي جي او اللي هما دي زانتيكور دو تيب او، وكنلقاو هيستامين. هاد الهيستامين عارفين بانه هو ميدياتور شيميك، هو اللي كيدير فازو ديلاتاسيون ديال
لي كابيلار سولار انه كيزيد في الوسع ديال الشعيرات الدمويه او كور دان رياكسيون دانفلاماسيون يعني ممكن ملي كيكون يعني في كما شفنا في الرياكسيون دانفلاماسيون كيكون يعني افراز ديال لا سيكريسيون دي هيستامين يعني من طرف هاد لي بازوفيل ولا لي ماستوسيت ولا لي زوتر سيلول دو سيستيم immunitaire كيبروفوكي لنا واحد تمدد ديال الشعيرات الدمويه ياك الوغ وكيعتمد الاعراض ديال الاستجابه الالتهابيه لي سيمبتوم دو رياكسيون دانفلاماسيون انفلاماتوار الوغ غادي نشرحوا كيفاش يعني كتكون هاد الهيبرسونسيبيليتي يعني لي زيتاب ممكن نفرقوا دي زيتاب يعني 3 فاز شنو هما دي فاز غنهضروا على فاز 2 sensibilisation, phase de réaction immédiate, phase de réaction retardée. Alors, يعني مرحله الى هذه المرحله باش تحيد هذا الالرجين باش نقضيو على هذاك المؤرج اللي داخل من برا مثلا هو مثلا باغ كنهضر على ليكزومبل اللي ديما كنعرفوه سهل لي كراندوبول الوهب واللقاح باش تقضي على واحد الشخص يعني داخل الجسم كيدوز مرحله ديال فاز دو سنسورياليزاسيون فاز دو رياكسيون الرجيك ايميديات فاز دو رياكسيون الرجيك غوطاتي دونك هذه الفاز غادي نحاول نعطيهم لكم يعني تعقلوا مزيان نحاول نعطيكم سو فورم دان شيما كيفاش كيكون غنبدا بروميير فاز اللي هي فاز دو سنسيبيليزاسيون فاز دو سنسيبيليزاسيون شنو كيوقع نعتبروا هذا هو لو بو اللي هو الجلد الوغ لو بو نوتر بو ليكستيرن كيكون الالرجين مثلا هو هذا اللي هو غران دو بولي الرجين الرجين يعني غران دو بولي يعني خديت لكم ليكزامبل ديال حبوب اللقاح فوالا البينيتراسيون ديال هاد لي الرجين كيخترقوا الجلد ديال الانسان يعني كيدخلوا لداخل الوغ نورمالمون في الحاله الطبيعيه سو سون دي زونتيجين نون باثوجين يعني سو سون دي الرجين ولكن الناس عندهم ديفيسيت في السيستيم immunitaire كيعتبرهم انهم سو سون دي انتيجين باثوجين خص تكون واحد رياكسيون immunitaire كومون دونك هنايا كتدخل سيلول بريزونطاتريس دونتيجين هي سي بي ا شنو كدير هاد سي بي ا كدير لا فاغوسيتوز ديال هاد الالرجين كتدخل لداخل فوالا كتاخذ منه ان ديتيرمينون انتيجينيك يعني واحد شويه منه وكدير الريبريزونطاسيون على برا لي افيك سي ام اتش 2 لاش لامفوسيت تي 4 هي هادي لامفوسيت تي 4 الوغ لامفوسيت تي 4 كتعرف على هاد الالرجين ياك من جهه وعندنا في الاوتر كوتي كنلقاو لامفوسيت بي اللي هي هادي لامفوسيت بي دونك قلت لكم ديجا عندهم دي ريسيبتور اللي هما سو فورم دي هيموغلوبين حتى هما دي زانتيكور كيفيكسيو لينا نفس الالرجين حيت ملي كيدخل للجسم يعني كيبقى كيسيركيلي في الدم الوغ كيفيكسيو نفس الالرجين هنايا فوالا دونك حتى بي كتعرف لينا علاش كتعرف لنا على الالرجين اللي هو غراندو بولين ديال لامفوسيت بي الوغ عارفين الميكانيزم ديال ريبونس immunitaire à médiation humorale يعني توجور نفس السيناريو لامفوسيت تي 4 غتعتمد في
c'est le présentatrice d'antigène, il y a macrophage, MAF. Donc, une fois هذه غتاخذ الماف الفاكتور macrophage active الفاكتور غتولي active غتعطيها الانترلوكين 1. هذاك الانترلوكين autrement dit 1 يعني غادي تحول للليمفوسيت تي توجور تي اش هيلبر هاهي يعني اش غدير لنا تي اش هيلبر هادي غتعطينا لي زانترلوكين اللي كنت قلت لكم في الحصه اللي فاتت الانترلوكين 2 و4 و6 علاش الانترلوكين 2 و4 و6 باش تحول لنا ليمفوسيت بي لبلازموسيت هذا ليمفوسيت بي غتحول لنا مابقاش ليمفوسيت بي غتحول لنا بلازموسيت فوالا هاي غتحول لنا بلازموسيت هاد البلازموسيت هي اللي غتعطينا لي زونتيكور اللي هما هما نسمو لكم هنايا لي زونتيكور اي جي او هما اي جي او هادو هما لي زونتيكور اي جي او فوالا دونك هاد لي زونتيكور اي جي او شنو غيديرو اون فوا كيتفرزو من طرف الليمفوسيت بي اللي هي بلازموسيت ملي كتكون اكتيف كيمشيو كيتفوكسيو فوقاش دونك عندنا لا فورماسيون ولا لا برودكسيون ولا لا سيكريسيون دي اي جي او هما غادي يمشيو هاد اي جي او غيتفيكسيو فوق هاد البازوفيل اللي كتكون كتسيركولي في الدم هاد البازوفيل دونك كنلقى واحد السيل البازوفيل هنايا ها هي كيجيب هاد اي جي او كيتفيكسا فوق هاد البازوفيل فوالا Alors, هادشي كامل فاش نفاز كاين في لا فاز دو سونسيبيليزاسيون يعني كيكون في البروميير كونتاكت افيك الالرجين يعني هنا اول مره كيدخل هذا الالرجين للجسم ديال الانسان كيوقع كلشي هادشي اللي هي في المرحله الاولى لا فاز دو سونسيبيليزاسيون الوغ هاي كتبان لي فاز دو سونسيبيليزاسيون كتبان لكم هنا فاز de sensibilisation donc première contact avec l'allergie هادشي كيوقع من وراها يعني غتجي لا فاز دو رياكسيون الرجيك ايميديات غنعاود نشرح لكم دونك حنا حبسنا حد هنايا غنكمل لكم الكمام الوغ دونك عندنا بازوفيل فيكسي لينا اي جي او هما هادو دونك وكتبقى بحال هكا كتسيركل في الدم حتى للدوزيام كونتاكت حتى كيعاود يدخل هاد الالرجين مره اخرى هذاك نفس الغران دو بولين كيدخل مره اخرى للجسم ديال الانسان اوتوماتيكمون كيدخل كيلقى ديجا هاد لي بازوفيل فيكسي لينا هاد لي زونتيكور وكيفيكسيو الالرجين هنايا علاش كيفيكسيو هنايا حيت هاد لي زونتيكور اللي تصايبوا لنا يجيو هنايا سون سبيسيفيك لهذاك الالرجي اللي تكون لينا سون سبيسيفيك لهذاك الالرجي اللي دخلنا للجسم ديال الانسان عفوا اللي هو غران دو بولين دونك اون فوا كيفيكسيو لنا الالرجين دونك حنا كنهضر على لا فاز ديال اش لا فاز دو réaction allergique immédiate. Phase de réaction immédiate.
Alors, la fixation de l'allergie au niveau des anticorps IgE. Donc, après, هذا البازوفيل هذه شنو غدير لنا؟ غدير لنا لا سيكريسيون ولا لا ليبيراسيون ديال الهيستامين اللي هو ان ميدياتور شيميك. دونك هذاك لا ليبيراسيون ديال الهيستامين هنايا يعني كاين دي فيزيكول ريش اون هيستامين ها هما يعني حويصلات غنيه بالهيستامين كتفرزوا لنا على برا. علاش هذا الهيستامين هذا؟ بور ديتروير هاد لونتيجين باش يقدروا لنا على لونتيجين. عرفنا بان الهيستامين هو من بين لي ميدياتور شيميك اللي كيديروا لنا لا فازو ديلاتاسيون يعني كيوسعوا الشعيرات الدمويه لي كابيلار سونغان يعني كتسمح بمرور الدم من لي كابيلار سونغان فيغ يعني ليكستيريور لا بلازما اون جينيرال. دونك لا سورتي دو بلازما فيغ ليكستيريور. الوغ هذاك لا سورتي دو بلازما هو اللي كيدير لنا دونك كيعطينا ولا هاد الهيستامين اللي كيتفرز لنا على برا هو اللي كيسبب لنا هذاك لي سيمبتوم ديال الحساسيه. مثلا كيبقى الانسان كيحك حتى كيخرج الدم فلو غراس هاد الهيستامين. الوغ هادي كتسمى رياكسيون فاز دو رياكسيون الرجيك ايميديات. هادشي اللي كيوقع. لا فاز الثالثه ياك غادي نحاول نشرحها اورالمون حيت ما فيهاش لي ميكانيزم. دونك هذيك لا فاز كتسمى لا فاز دو سونسيبيليزاسيون. لا فاز دو سونسيبيليزاسيون انوترومون دي لا رياكسيون اللي كتكون روطاردي. لا فاز دو رياكسيون الرجيك روطاردي يعني كتولي هي فتره ولا مرحله ديال الحساسيه كتكون متاخره. يعني بعض هذه الهيستامين اللي كيبقى كيدور في الدم دونك شنو كيدير؟ كيجذب بزاف ديال الكريات البيضاء الاخرى دي جلوبول بلون يعني الاخرين تلك ماستوسيت يعني ولي زوطخ ماكروفاج حتى هما كيعاودوا يزيدوا الهيستامين. هذاك الهيستامين حتى هو كيزيد من الحده ديال هاد الرياكسيون ايميديات يعني هاد الرياكسيون الرجيك كيزيد من الحده ديال الرياكسيون الرجيك وكيساهم فاش يعني في لا ديستريبيسيون ديال لو بو يعني وظهور اعراض ديال الالرجي. كنتمنى تكونوا فهمتوا هذه الفقره هذه الاولى ديال كونسيرنون لا ديسفونكسيون دو سيستيم ايمونيتير. الوغ انا غادي نوفر نشارك معكم هذا الفيديو هذا ان شاء الله. وهذيك الساعه سي فوز افي دي كيسيون دونك اون ا تران دي ديسكوتي تو سان دو بون سي